بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. النهارده يا جماعة طبعا احنا بقالنا تاني يوم أو تالت يوم حر جدا، يمكن أكتر. كان امبارح درجة حرارة 54 تقريبا، في الظل 54 درجة حرارة كبيرة. وبرضه استخدام، أنا يمكن نزلت منشور وأكتر من حد نزل منشور باستخدام المسق الفخارية القديمة اللي هي المسق البلدي بتاعتنا دي، اللي كانت بتستخدم في القلل بتاعت زمان اللي كنا بنشرب منها دي. طول ما هو في مكان ده، طول ما هيكون بيحافظ على درجة حرارة المية. انما النوع التاني هو ده نوع خاص بيستخدم في بعض المأكولات، الحاجات اللي داخلها ألبان. بتستخدم دي، الحاجات دي بتخش الفرن، يمكن بتخش الفرن، لذلك هي معمولة من نوع معين، يعني بيستحمل درجة حرارة عالية. تمام. وده ما بيحافظش على درجة حرارة المية الباردة، يعني ده هيبقى زي المسقى بلاستيك بالظبط. وانا هجيب لكم الفرق بين الاتنين، وكنت نزلت منشورة كده او صورة بوضح فيها الاتنين. تمام. فحاولوا تستخدموا النوع ده، النوع البلدي اللي هو مسق الحمام العادية المفتوحة بالشكل ده، حطوها للطور عندكم، وان شاء الله ربنا يستر علينا وعليكم. تكلفة المسقى من دي حوالي 2 جنيه ونص او 3 جنيه بالكتير. ماشي. هتفرق معاكم كتير، ويعني عاوزين نوصل لأقل خسارة على قد ما نقدر، لأن شايف ناس كتير منزلة طيور للأسف ماتت منها بسبب الحر. واللي عنده تكييف يقدر يشغله يا جماعة يشغله للطيور. لو عندك مروحة ممكن تحطها برضه، بس ما تكونش مباشرة على طول، لأن طبعا الهواء اللي هيبقى طالع هيبقى هواء سخن شوية، فبرضه مش حل قوي يعني. لكن احنا بنحاول ايه، ننعش الطيور شويه. حاول تحط طبعا من فيتامين سي. حاول لو انت عندك شفاط لازم تشغلها كويس، بحيث درجه الحراره جوه تقل شويه في غرفه الطيور. واستخدام المسقه دي، الطير هينزل يشرب منها، في نفس الوقت ممكن يستحمى فيها. المهم برضو تحافظ وتخلي بالك انها تخلص من الطيور، وانت مثلا في عملك ولا حاجه ممكن تحط 2 منها، تحطش واحده. حاول تحافظ على الطيور يا جماعه، حاول تحافظ. الطيور دي اسيره عندنا ولازم نحافظ عليها. احنا نعمل اللي نقدر نعمله، وعلى الله كل شيء. كل عام وانتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.